لله الذي نور قلوبنا بنور الأحاديث والآيات ونجانا من شرور الدنيا والآخرات. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعد ولا كتاب بعد كتابي ولا أمة بعد أمتي. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما السائل فلا تنحر أما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحاشمي المكي المدني العربي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. وصلى الله تعالى على رسوله خير الخلق أهل بيت نور عرش وجمال فرش وعلى آل تمام جمال يطعيش لتعالي بيان محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, इस नियत के साथ पढ़ें कि